الحضور. هذا الشيء كما كتشوفوا فيه، واي طفل راه غادي يقدر يوقع ليه هذا الشيء. واول جمعية وقفت معايا واول جمعية وصلت الكوميساريه هي الناس هذه. جمعية الانصاف. انا اليوم ما سبقتش الكوميساريه، لقيت هاد الناس هادو هما اللي واقفين معايا، وكاينين جمعيات اخرين ما وقفوش معايا وما عمر شي واحد سول فيا وما عمر شي واحد دق عليا، انا غير بوحدي. هما اللي داروا ليا محامي. المعاناة ديال أسامة كيدخل عليا دابا في الليل، ما كانش كيدير الماء في فراشو، دابا ولا كيدير الماء. وليت انا ديما سهرانة معاه، الدراري تيقابلوه كيبقاو مقابلينو فم الدار، ما بقاش كيبغي يخرج. كنمشي للمدرسة تيقول لي خصك تمشي معايا ماما، كنخرج كيبغي يخرج من المدرسة خصني نرجع معاه. هادشي بزاف، اي طفل غادي يقدر يوقع ليه هادشي. وباقي انا في اول طريق، وكنطلب من الجمعيات اخرين يوقفوا معايا، وانا باقي غير اول بداية. اش كطلبي من المحكمة؟ كنطلب من المحكمة وجميع المحكمات فيما كتشوف هادشي في المدن الاخرين، كنطلب منهم اقصى عقوبه لهاد المجرمين هادو. هادشي راه كثير بزاف، ماشي غير.